السلام عليكم ورحمة الله وأهلا وسهلا بكم من جديد على قناة مطبخ الجزائرية في إسبانيا. في المرة السابقة عرضت معكم على المباشر تزيين كيكة سلة الورود بكريمة الزبدة. كانت بمناسبة خروج والد صديقتي من المستشفى، أمده الله بالعمر والصحة. كانت على هذا الشكل وحضرناها مباشرة. إذا سأترك لكم رابط هذا المباشر أسفل الفيديو. ما أردته هو عرض كيكة سلة أيضا صغيرة بورود مختلفة وأيضا قمع مختلف لعمل تعريجات السلة. كيكة اليوم هي كيكة مهداة من زوج وأولاد إلى الزوجة والأم. كانت صغيرة. هذه الورود التي سنحضرها مع بعض، وهذه السلة بقمع مختلف. حضرت هذه الكيكة في موسم الفراولة، حشوتها بالفراولة من الأطراف بكريمة المسكربون، وثلاث طبقات من الكيكة الإسفنجية. سأترك لكم رابطها أسفل الفيديو، وهي وصفة سهلة وبسيطة بالنسبة للمبتدئين. أيضا احتجنا إلى كريمة الزبدة، سأضع رابطها أسفل الفيديو أيضا، منكهة بالفراولة. ولونت كريمة الورود بلون أغمق بالوردي. هنا وضعت 3 ألوان، سنرى لاحقا كيف وضعت الألوان، كيف دمجت بينها. إذا ما نبدأ به هو تحضير الكيك الإسفنجي. نتركه يبرد، نقطعه في اليوم الموالي، ثم نحشو الكيك بعد تشريبه بسائل معطر، شراب السكر والماء أو أي شراب مفضل عندكم. ثم نبدأ العمل. نحضر كريمة الزبدة أيضا. وضعت نكهة الفراولة في كريمة الزبدة ووضعتها في هذا القمع. أرجو أن يكون ظاهر جيدا، وهو أملس من جهة ومسنن من الجهة الأخرى. سأبدأ بوضع خط عمودي مثل ما فعلنا في الكيكة السابقة، في كيكة السلة السابقة. خط عمودي ثم 3 خطوط أفقية تكون متباعدة بنفس مسافة الخط، ثم عند نهايته نضع أيضا خط عمودي بهذه الطريقة، وعند تلك الفراغات نضع خطوط أفقية أخرى بحيث تقطع العمود الثاني، ثم عمود آخر، ونعيد ملء الأماكن الفارغة، وهكذا إلى غاية الانتهاء من أطراف أو جوانب الكيكة. أظن أن الطريقة واضحة.
الآن لإنجاز الورود سنحتاج إلى هذين القمعين، قمعي الوردة أو قمع واحد يكفي. هناك عدة أقماع موجهة لعمل الورود، هناك حتى أقماع موجهة للذين يستعملون اليد اليسرى فقط دون اليد اليمنى. سأضع لكم لاحقا جميع أنواع أقماع الورود. سنبدأ بهذا الطرف، هذه الزاوية التي تكون ضيقة سنضع فيها اللون الغامق. اللون الأغمق يكون في الزاوية الضيقة للقمع. إذا بواسطة عود خشبي نغمسه في ألوان الجل. هنا أنا استعملت لون ويلتون، اللون الوردي من ويلتون. عند تلك الزاوية الضيقة أضع خط هناك، ثم أقوم بتلوين كريمة الزبدة على 3 ألوان، لون أغمق، لون أفتح، وكريمة من دون تلوين. لا أمزجهما جيدا حتى أتحصل على لون وردة شبه طبيعي. لا نستطيع أن نصنع وردة طبيعية، لكن نحاول فقط نصنع ما يشبه بواسطة هذا المسمار أو أداة صنع الورود. نضع بهذه الطريقة لب الوردة. أظن أن الصور واضحة، الفيديو يشرح نفسه.
إذا بهذه الطريقة نتمم جميع الورود لنملأ ذاك المكان الفارغ من السلة. الكريمة المستعملة دائما هي كريمة الزبدة. انظروا كيف تكون الورود ثابتة، تكون ثابتة وقوامها يساعد كثيرا. انظروا كيف يساعد على تشكيل الورود. تذكروا دائما أن لا تمزجوا الألوان جيدا حتى تتحصلوا على هذا التدرج الجميل في الوردة. ضعوا 3 ألوان بشكل عشوائي داخل القمع كما فعلت. هنا سنقوم بإنجاز وردتين صغيرتين وكأنها برعمة الوردة، تكون مغلقة نوعا ما. انظروا من الأسفل إلى الأعلى نحاول إغلاق الوردة. هنا لا نقوم بتلك الحركة على الأطراف حتى نتحصل على وردة مغلقة تكون صغيرة نوعا ما، نضعها أسفل الكيكة. نقوم بصنع براعم بهذا الشكل، وأيضا بعض الوريقات المتساقطة على السلة بنفس القمع. طبعا هنا نقوم بتلوين بعض من الكريمة باللون الأخضر بألوان الجل، نضعها في قمع الورقة. لمن لا تملك قمع الورقة، قد شرحت في الفيديو السابق طريقة صنعه فقط بواسطة كيس حلواني والمقص. نقوم بتوزيع الأوراق على جميع الورود بهذه الطريقة. في الحقيقة القمع الذي تصنعونه بأنفسكم أحسن بكثير، أفضل بكثير من هذا القمع المخصص للورقة. لمن لم يحضر الطريقة، هي موجودة في رابط كيكة السلة التي صنعناها على المباشر، وباختصار هي تشكيل منقار العصفور أو حرف V على الكيس الحلواني، وبالتالي نتحصل على شكل الورقة بكل سهولة دون الحاجة إلى القمع المعدني. هنا قمت بتوزيع حبيبات الحلوى الصغيرة بهذا الشكل. قمت برش الملمع الغذائي كلمسة أخيرة لإعطائها اللمعة. كانت هي هذه النتيجة المتحصل عليها: ورود بالكريمة وسلة مستديرة بقمع مختلف، ورود مختلفة، شكل مختلف. سبق وأن حضرتها في العديد من المرات بشكلها النصف مفتوح. هذه المرة كان شكلها مختلف. تصلح كثيرا هذه الكيكة لأعياد ميلاد الأم أو الزوجة أو عيد الأم في مناسبتها الخاصة. أرجو أن تكون الكيكة والطريقة نالت إعجابكم. أترككم مع النتيجة المتحصل عليها، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. كما أقول في كل مرة، أتمنى لكم دائما المتعة والفائدة. إلى اللقاء في فيديو قادم بحول الله.